اهلا بيكم. كتير من الناس بتعاني من الام وبتروح للدكاتره وتكشف وتاخد ادويه وتاخد علاجات ومسكنات، واول ما تخلص العلاجات والمسكنات دي بيرجع لهم الالم تاني، وبتفضل الالام دي مزمنه عندهم وما يعرفوش لها تفسير. وحتى لما بيروح للدكتور وبيساله يا دكتور ليه الالم اللي عندي، اول ما بطل العلاج بيرجع تاني، والدكتور يقول له لا ده حاجه بسيطه وانت بس امشي على العلاج ده. ومعظم الادويه دي كلها مسكنات، وحتى المريض ما بيبقاش عارف ايه السبب للالم اللي عنده. في حلقه النهارده هنشوف تفسير للموضوع ده جاي من جامعة جورجيا في أمريكا، ومنشور في شهر فبراير الماضي ده فقط. ولكن هنشوف الكلام ده بعد الفاصل، فابقوا معنا. أهلا بكم مرة تانية. هنشوف في بحث جميل معمول جاي من جامعة جورجيا من كلية الدراسات بتاعة الشيخوخة أو دراسات كبار السن. البحث ده نشر في شهر فبراير اللي فات ده، وموله المركز القومي الأمريكي لعلوم الصحة النفسية والعقلية أو للصحة النفسية والعقلية. بحث عاملينه 3 من العلماء في جامعة جورجيا، ونشروه في مجلة اسمها الستريس اند هيلث، اللي هو الضغوط النفسية وعلاقتها بالصحة. عملوا ايه؟ قالوا الضغوط المالية وعلاقتها بالآلام المبرحة التي ليس لها تفسير وليس لها علاج. عملوا ايه الجماعة دول؟ راحوا دوروا في ولاية ايوا في 8 مقاطعات زراعية حصل في ولاية ايوا وفي امريكا عموما سنة من 91 لسنة 94، يعني من حوالي 30 سنة تقريبا، من 27 الى 30 سنة حصل انخفاض كبير جدا في اسعار الخضروات والمزروعات بتاعة المزارعين دول، فعرضهم لآلام او لضغوط مادية على الاسر هناك. فراحوا دوروا على الاسر دول وقدروا يجمعوا 508 اسرة بتتبع للشروط بتاعة البحث بتاعته. والشروط ايه؟ ان اولا يكون دول زوجين، الزوج وزوجته، وفي علاقة زواج استمرت على الاقل 27 سنة، ويكونوا كانوا في متوسط عمرهم ساعة الأزمة دي ما حصلت، يعني يكونوا في أوائل الثلاثينات، تمام، يعني في سن 30 ل 35 سنة، ويكون زواجهم استمر ده بعد كده 27 سنة، وفيما بعضهم استمر الزواج بتاعه لأكثر من 45 سنة، ويكون عمرهم حاليا طبعا لا يقل عن 65 سنة، يعني من 65 سنة وانت طالع كده. وجابوا الناس ديت اللي تعرضوا للأزمات المادية الخانقة في أواخر الثمانينات أوائل التسعينات، وشافوهم بقى بيشتكوا من ايه، يعني ايه اللي بتشتكوا منه. لقوا ان اكتر من تلتين الناس دي بيشتكي من آلام مبرحة ما بتروحش الا بالمسكنات، وبيشتكوا كمان بعضهم بيشتكي من الالزهايمر، وبعضهم بيشتكي من الوحدة الانعزال على المجتمع. ففي نسبة كبيرة جدا منهم بتعاني من آلام ليس لها تفسير، وبيرجع تفسيرها إلى الأزمة المادية الخانقة اللي استمرت عندهم لفترة طويلة جدا، تكاد تكون فترة التسعينات كلها. الأزمة حصلت في خلال 3 سنين، لكن أثرها المادية على بال ما حصل لهم عملية يفوقوا تاني ويسترجعوا يسددوا ديونهم والكلام ده، أخذوا حوالي 10 سنين في ضغوط مادية على بال ما فاقوا من الأزمة دي. فالبحث ده بيثبت بالدليل القاطع وبإحصائيات وحسابات والكلام ده، وانا هحط اللينك بتاعت البحث تحت هنا للي عاوز التفاصيل بتاعته. الجماعة بالذات المتخصصين في موضوع الأمراض النفسية والآلام العصبية الناتجة عنها والضغوط ديت ممكن يرجعوا له ويشوفوا الموضوع بالتفصيل. واحنا بننوه له هنا بس ان يا جماعة الناس اللي بتحس بآلام كتير بالذات في أواخر سنهم وأواخر عمرهم، الناس اللي شقيت طول عمرهم، الستات اللي دايما تلاقي بعد سن 60 تلاقي دايما متوجعة آلام وبتاع، ده نظرا للشقة والضغوط المادية اللي انتوا عانيتوها في أثناء شبابكم. إذا كان الأمريكان عانوا من ضغوط مادية من 30 سنة مرة واحدة بس في سنة 91 ل 94، فإحنا في عالمنا بنعاني بمئات الحالات من الضغوط المادية، وبتكون أقصى كتير جدا من وأكتر قوة، لأن بيبقى في إمكانيات محدودة للتدخل لإنقاذ الناس دول ومساعدتهم،
وبالتالي الضغوط المالية بتبقى تأثيرها أشد وأعنف وأكثر سعة. يعني هم عرفوا بس في 8 مقاطعات في ولاية أيوة يطلعوا يدوب 508 أسرة تنطبق عليها الشروط دي، فإحنا عندنا هنا هنلاقي يعني أعداد أكبر. فالآلام المبرحة ديت ما بتروحش غير بمسكنات، ويجب ان احنا ننتبه لأبحاث زي ديت بتستمر لمدة 27 إلى 30 سنة، ويعني نرجع بقى إلى الناس على الأقل اللي حصل مع الكبار، نرجع بقى إلى الأزواج والزوجات اللي في منتصف عمرهم وعليهم ضغوط مادية كبيرة، ويجب أن يعني يتم الانتباه إلى هؤلاء ومحاولة تخفيف ضغوطهم المادية ومعاناتهم المادية بطرق أو بأخرى، لأن اكتشف أن لها آثار بعيدة المدى ليست حاليا. يعني الضغوط المالية بتأثر في ساعتها على طول على القوة الشرائية وعلى خلافه. كمان بيقولوا ايه او بيتوقعوا ايه ان السبب في يعني ان الازمات الماديه بتاثر على التاثير ده، بيقول لك هو اللوس اوف كنترول، هو فقدان القدره على او السيطره على الامر. يعني الواحد يبقى مضغوط ماديا في فتره ما، مش قادر يشتري دي، مش قادر يعلم ولاده، مش قادر يدخله مدرسه، ما عندوش قدره على دفع المصاريف، ما عندوش، عنده مسؤوليات وعنده فواتير وعنده حاجات كتيره جدا مش قادر يعملها. بيترجموا ده الى اللوس اوف كنترول، فقدان السيطره. فقدان السيطره ده بيؤدي الى الم نفسي، الالم النفسي ده بيتعدى الفترة اللي هو موجود فيها، ويوصل إلى أنه لما يكبر في السن يعاني من آلام جسدية ليس لها علاج إلا المسكنات. وقال الله ووقاكم شر كل سوء، وإلى اللقاء في حلقة قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.